ايه رأيكم في الكتاب المقدس لما بيتكلم في رسالة بطرس الرسول الثانية أصحاح 1 وعدد 4 بيتكلم عن شركاء الطبيعة الإلهية، إن احنا شركاء الطبيعة الإلهية الذين بهما قد وهب لنا المواعيد العظمى والثمينة لكي تصيروا بها شركاء الطبيعة الإلهية. يعني أنا لما بتكلم كلام الله وبعلن إيمان، ولما بتملي بالإيمان أنا شريكة في الطبيعة الإلهية. الطبيعي الحاجة العادية خالص إن أنا هتكلم الكلام اللي العيان شايفه، هتكلم الكلام اللي عينيا شايفاه وإيديا لمساه واللي الناس كلها شايفاه وبتقوله. لكن الفرق بيني وبين غيري إن أنا أصبحت شريكة في الطبيعة الإلهية. يعني طبيعتي دي اختلفت. يعني هو الكتاب المقدس لما اتكلم وبيتكلم على مع المسيح صلبت، انا اتصلبت. الطبيعه القديمه دي اللي ما فيهاش ايمان، اللي ما فيهاش رجاء، اللي ما فيهاش امل، اللي ما فيهاش وصايا واني احفظ الوصيه واني انفذ الوصيه، اللي ما فيهاش الحب الالهي، دي ماتت في الصليب. مع المسيح صلبت فاحيا لا أنا، خلاص القديم، إيفات القديمة دي مش موجودة، ماتت. طباعي القديمة ماتت، طريقة تفكيري القديمة مات. بقيت واحدة جديدة، خليقة جديدة. يحيا فيا مين؟ يحيا فيا المسيح. يحيا فيا المسيح بطبيعته الإلهية اللي أنا بقيت شريكة معاه في الطبيعة الإلهية. طريقة كلامي اتغيرت، طريقة تفكيري اتغيرت، اتجاهاتي اتغيرت، مشاكلي بجاوبها بإيه؟ بكلمة الله. لأن كلمة الله هي الكلمة القوية الفعالة القادرة. كلمته قادرة. يبقى أقدر أقول أزمة هعديها،